سلام. انا غادي ندير واحد لاكلاص انا كنسميه كلاص اكسبريس. قلت علاش لا نشارككم. صراحه ساهل واقتصادي وفي نفس الوقت كيجي رائع وبنين بحال ديال لي ريستورون، احسن كاع من ديال لي ماغازان واقتصادي. هي عنده واحد الطريقه شي شويه سبيسيال، خليكم معايا غادي نوريها لكم. نبداو بالمقادير كما كتلاحظوا راه ساهلين. كاين الحليب المركز ماشي المحلى، لو لي كونسونطري نون سكري، كتبقى على حسب شحال بغيتو. والنكهه انا كندير فاني يابخي اللي كيبغي يبدل النكهه يدير الحامض ولا الليمون. وعندي هنا جوج ديال الفاني عاوتاني. دانون انا ما دايرش دانون، يعني حنا كنقولوا دانون سي با لا مارك، هو ياغورت. فوالا انا كندير فروماج بلون، بغيتو ديروا ياغورت هو من الاحسن يكون فاني. والطريقه شي شويه اللي قلت لكم سبيسيال هي هادشي اللي كان في المجمد، يعني في الكونجيلاتور ماشي جامدين، واحد 10 مينوت حتى ل 15 مينوت، غير يتولي فيهم هاد الضبابه هكا باردين. حتى لي بيي ديال الباتور حتى هما كانوا في الكونجيلو. وفاش غنخدم كان حتى هو في الكونجيلو. لاحظتوا هنا غنوريكم عندي بان ماري يعني غلاسي. هاد الماء كان في الكونجيلاتور غلاسي، ومن الاحسن ديروا لي غلاسون. انا ما عنديش لي غلاسون درت هادو. والطاسه اللي غنخدم فيها هذه خاصه غير بلا غلاس، ما خص تكون فيها حتى شي نكهه واحده اخرى. هذه كنخليها غير لا غلاس. تشريو شي طاسه تكون خاصه غير بلا غلاس. وهادو ديال التزيين هنا عندي لي بيبيتو شوكولا. كيبقى لكم نتوما تزين شنو بغيتو. انا بالنسبه لولادي كيبغيو مره كندير ام مره كندير سمارتيس. نخليو نوريكم التزيين من بعد ونوريكم دابا الطريقه. هي كما قلت لكم تخدم. غادي نحل هذه وغادي نخوي هاد الحليب المحلى هنا، وغادي نخدمو بالباتور. غادي نركب لي بيي د باتور قلت لكم كانوا في الكونجيلو، وغادي نبقى نخدم حتى يطلع. ونزيد عليه جوج ديال الياغورت. لين غنزيد عليه جوج ديال الياغورت وسكر فاني، غادي نخدمو مزيان بالباتور حتى كيولي كريم، يعني كيولي بحال اون كريم. وغنشد هاد لي بو ديال الياغورت ونعمرهم بالسكر، يعني دو فوا لو سكر. الا ما بغيتوش جاكم على الحلاوه ديروا غير واحد. انا هذا حيت صغير ما كنعمرش، دار لي انا حيت غندير فيه السكر غندير غير واحد بالسكر. بغيتو ديروا جوج ديروا جوج. بعض المرات انا كان على حسب، هذا فيه 100 غرام على حسب. ملي كيكون كبير كندير واحد، ملي كيكون لو بو صغير كندير جوج عاملين بالسكر. دونك نعاود الطريقه. غادي نخوي هنا هاد لو لي كونسونطري ونطلعو مزيان بالباتور في الماء كونجولي. نزيد عليه ياغورت والسكر فاني ونطلعو مزيان بالباتور حتى يولي كريمي. ونعمر لو السكر في هاد لو بو ونضرب بالباتور حتى يولي كريمي ونخشيه في الكونجيلاتور. هذا هو لا غلاس اكسبريس. انا غادي دابا نخدم كلشي باش ما تسمعوش الصداع ديال لاباغاي ونعاود نوريكم. هانتوما كي كتلاحظوا معايا الكثافه ديالو راه شتي كيبدا لكن خصو يكون الباتور مجهد. انا درت نمره 3. انا اصلا عندي هذا توربو مجهد. شتي كي ولا. وها هو الكاس الثاني. ما وليداتي حتى هما كيبغيو يديروا لا كلاص. دابا درت الكاس الاول، هذا الكاس الثاني ديال سنيده. وها هي الكثافه ديالو. شتي كي كيولي راه كيولي فريمون عاقد كوم اون كلاص. ومن بعد غادي نديرو في المجمد، وفين ما تحتاجوه وبقاو تجبدوا منه تردوه المجمد هكا الكويير الخاصه المعلقه الخاصه بلا كلاص باش ما بغيتو ديروا تفرقوه في دي بتي بو. وعاد من بعد تزينوه كما قلت لكم. انا غادي ندير بيبي د شوكولا ونقطع هاد لي بتي مورسو ديال هاد الحلوه هادي. وي وغادي نخليهم يعني متى نكمل الخدمه بالباتور. غادي نزيد هاد الكاس الاخر ديال سنيده ما عمرتوش، درت واحد ودابا درت الثاني غنديرو دابا. ونبقى نطرب حتى يولي بحال هكا. هذه هي الكثافه ديالو ودير في المجمد. يعني راك شفتوا ما اسهل منه ما يكون. انا راه خدمته شفتها ماما، انا خدمته تحت يعني ما كلاصي. برافو. حيدت هذوك لانه كلاصي باش وخصو يكون اكسبريس. باش كان يعني دابا رانا كنزرب لانه ما خصوش يسخن، خصو باش يبقى عاقد لينا. ونعاود نوريكم المهم هذا هو صراحه الشكل النهائي. لا بغيتو من بعد ندير لكم واحد الصوره فيه يعني ملي كيكون جامد مع
الشوكولا من الداخل ولا لي بونبون. الوغ بالنسبه للمقادير لهاد الحلوه ديال كيقولوا لها لسان الطير، ما عرفتش علاش كيقولوا لها لسان الطير وهي ما كتشبهش كاع لسان الطير، يمكن حيت ملويه. دابا تشوفوا الشكل النهائي ديالها. غادي نحتاجوا السكر، معلقه كبيره ديال السكر سنيده. هنا عندي معلقه صغيره ديال خميره الحلوى وقبصه ديال الملح. هنا عندي معلقه كبيره ديال الخل. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الزبده. عندي هنا شويه ديال القرفه وشويه النافع. اللي ما بغاش يدير النافع، انا شويه ديال النافع مع حبه حلاوه كتعجبني نبننها. اللي ما بغاش يدير النافع ما يديروش، اكتفي غير بالقرفه. وعندي بيان سور العسل. هاد العسل راه انا اللي صايبته، كنديرو ما كنحتاجوها كل الحلويات. كان راه ساهل، راه عندي في الوصفه، عندي الوصفه لا فيديو في لاباج ديال فيسبوك بروفيسيونيل سكري اند سالي دو لبنى. كي ساهل نبين لكم الطريقه كيفاش كنصوبو. وهذا الزنجلان للتزيين. و بطبيعه الحال غنحتاجو الطحين. انا ما حطيتوش هنا، مي غادي نحتاجو الدقيق الابيض، 4 الاكواب الدقيق الابيض. وغادي نحتاجو 4 المعالق ديال الماء الزهر. وغادي نخلطو بالحليب. اللي ما بغاش يخلط بالحليب يقدر يخلط بالماء. انا هنا عندي الدقيق غادي نهز منه 4 ديال الكيسان صغار، يعني نفس العبار، يا صغار يا موين على حسب. مهم 500 غرام. دونك قلنا 500 غرام. ونجمعوه بالحليب ولا الماء. خصها تكون لاباط يعني عاديه، ماشي قاصحه وماشي خفيفه. وقلنا 4 المعالق ديال الماء الزهر ومعلقه كبيره ديال الخل الابيض وسنيده، خميره الحلوى، قبصه الملح والنافع حسب الاختيار والقرفه. غادي نجمع هاد المكونات كاملين ونعاودو نتلاقاو. نسيت ما قلت لكم راني درت صفر ديال البيضه وحده. اللي بغى يدير بيضه كامله يديرها، انا كندير صفر البيضه باش كتعطيني باتشي شويه معلكه. دونك هنا جمعت العجينه، يعني زدت على المقادير غير صفر ديال البيضه. بعد ما خلطت العجينه درت الزبده بحراره المطبخ مع لا فارين وكاع النواشف حتى حربلتها مزيان، شربات لبست داك الفارينه مع الزبده. ومن بعد جمعتها، ضفت المقادير وخليت الخل هو الاخر. جمعت غير بشويه الحليب، يعني قيمت كاس صغير الحليب مع الماء زهر، حيت انا ما درتش بزاف صراحه، ما كنبغيش ندير بزاف. درت غير شي شويه كما قلت لكم، غير 500 غرام ديال الدقيق الابيض. كنكورها يعني كنعجنوها وكنخليوها ترتاح شي شويه، واحد 10 دقائق. وكنقسموا العجينه على كويرات وكنشدوها. كتكون يدينا دهناها بطبيعه الحال بالزيت باش ما كتلصقلناش. وكنبداو نكوروها واحد الكويرات صغيورين بحال هكا كما كتشوفوا على هذا الشكل. ونشتفوهم ونخليهم حتى يرتاحوا. بعد ما خليت الكويرات يرتاحوا كنطلق وحده بوحده بالزيت حتى كيتولي شفافه، يعني هانتوما كما كتلاحظوا حتى كتبان قصريه. ومن بعد كنديرها في المقله وكتولي على هذا الشكل، يعني غير كتصهد ماشي كطيب. يعني واحد 2 دقائق حتى ميم با 2 دقائق من كل جهه حتى كتولي هكا. الا لاحظتوا معايا كتولي يعني عجينه باقا شويه خضراء، ماشي ضروري تحمر. من بعد غادي نلفها هكا، يعني غنحربلها على هذا الشكل حتى غتولي رقيقه. انا دابا غير كنوريكم حتى غتولي رقيقه هكا محربله. وغادي نقطعها بالموس ولا بالمقص على شكل هكا طولي، ماشي هكا، يعني هذا الشكل. دابا نوريها لكم، انا بغيت غير نوريكم المرحله ديال الطياب، يعني نصهدها في المقله ونعاود نتلاقاو. انا من بعد ما كملتهم جاو على هذا الشكل. ضروري تغطيوهم بالمنديل باش كيعرقوا، حيت ما خصهمش يتقرمشوا باش يجينا ساهلين في اللف. انا غادي نبدا يعني، وكنكون موجده واحد شويه ديال الطحين مع شويه د الماء باش نسدوهم وما يتحلولناش في القلي. بسم الله.
راني لويت واحد الجوج، ها هما كي كتشوفوا درت لهم الطحين. ندير معكم وحده، يعني عادي كي كتلويو السيجار خصكم هما في الاول ما تزيروش، من بعد كتزيروا. منين نوصل لهذا النص ندير شي شويه ديال الطحين باش تسد لينا العجينه، ومنين نقليوها ما يتحلوش. ونحطو دائما على الجهه اللي سالينا باش كتلصق كتثبت. هانتوما لاحظتوا كندير هكا مرخوفه، من بعد بشويه بشويه كناخذو من الجناب الاطراف وكنلويهم باش كتجي شويه مزيره وكتعطينا هاد الدوره ديالها. ونجي حتى الاخر وندير شي شويه ديال الطحين. نعاود نزيد واحد الوحده باش نقطعها قدامكم بالمقص وتشوفوها. نخلي هاد الطرف الكبير هي راه ساهله ما فيهاش. فوالا نبدا بهادو اللي تسدوا في الاول نوريكم. يعني كنحيد هاد الحاشيه الاولى باش كتعطيني الشكل الطولي، ونقطعهم هكا على هاد الشكل. الا لاحظتوا ها هما كيجيو. من بعد هما بغيتو تحلوهم هكا بصبعكم قبل ما تلوحوهم في الزيت، مي هما غير كنلوحوهم في الزيت راه كيتحلوا. انا غنوريكم، راني بديت كنقلي باش نوريكم. انا ولدي منين شافها قال لي هذه ماشي لا لونغ دو شا، سا سي لو دو لوازو. كاسكو تو ما دي ماما؟ بيك دوازو. سي ان بيك دوازو. قال لي سي لو بيك. يا الصراحه يمكن هذيك لا لونغ دوازو واقيلا هو هذا هي لو بيك. شتيو كي كتجيو كتجي لاصقه، كتجي ديك التدويره هنا. انا غادي نوريكم، نحاول نوريكم. غادي يبان لاحظتوا. نخليهم يتشربوا كما قلت لكم. العسل ما كنسخنوش باش كيشربوا مزيان. لاحظتوا شتي راهما تحلوا بوحدهم، انا ما حليتهمش. من الزيت هنا كتكون سخونه كنسقطرهم، وهنا ما نشعلش عليها البوطه العسل ونخليهم يشربوا العسل. ومن بعد نخليهم مزيان يشربوا كاملين. يعني غادي نضيف هادو غنخليهم ونضيف عليهم لان انا عندي العسل الكافي. غادي نخليهم واحد ساعتين هكاك ولا كاع العشيه كامله حتى يشربوا مزيان العسل، ونسقطرهم. وعاد ندير لهم التزيين. كاين اللي كيبغي يزينهم باللوز ولا كاوكاو مهرمش، انا غادي نزينهم بالسنجلان. دونك غادي نكمل من بعد نوريكم الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. لاحظتوا كي كتجي شكلها زوين وهشيشه وخصوصا بنينه. صدقوني الرائحه ديال المزهر والنافع عرفتي بنينه. هي بصح كتجي بحال الشباكيه، ولكن البنه ديالها مخالفه عن الشباكيه، لان ديك الطريقه اللي كنديرو كتحاول تخليها مقرمشه، والبنه ديال النافع مع القرفه والمزهر انا كنطيبها وكنعجنها، والريحه زوينه ديال المزهر. لاحظتوها نتوما كي كتجي. متحدين نقف، متفرقين نسقط. ميزنا الله بأن لنا عقلا يتدبر ويهيم بأرجاء